السلام عليكم البنات، غنبدا معكم هذا الفيديو بالصلاة على نبينا، اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. البنات اللي شافت هذا الفيديو، عافاكم، أي واحد شاف هذا الفيديو يترحم على الأخ ديالنا إلياس صاحب قناة هميزات. بقى فينا مسكين، والموت ديالو كانت صدمة لا المتتبعين ولا أصحاب القنوات كاملين. كان الصراحة راجل مزيان، العمر هذا. المهم اليوم راه جيت نشارك معكم العروض ديال يوم الجمعة. جابوا عروض زوينين غزالين وكاين تخفيضات بمناسبة عيد الأضحى. المهم كاينين بزاف الحوايج زوينين البنات، يلا بقاو معايا. كما كتشوفوا البنات، كاينه هذه المجموعة ديال السكاكين، فيها ثلاثة ديال السكاكين، وفيها هاد المبرد هذا كما طيو فيه، وفيها المقص. هادو راه غزالين البنات، دائما كيجيبوهم في العيد وكيخرجوا كيتمشاو. هانتوما كما كتشوفوا زوينين inox. هانتوما يلا بقاو معايا، كاين بزاف الحوايج زوينين البنات. البنات كما كتشوفوا كاينين هاد الكاسرونات غزالين ثقالين البنات. المهم كما كتشوفوا هانتوما كاين خمسة البياسات، la marque بونيرا، ودائما كيجيبوها في بيم، معروفة زوينة البنات. هانتوما كما كتشوفوا، وبالنسبة للسنتيمات اللي فيهم هما هادو، هانتوما كاين 20 سنتيم، 18 سنتيم، 16، 14 حتى 12. مجموعة خمسة الكاسرونات، المهم زوينين البنات هانتوما وثقالين ثقالين البنات. هانتوما شوفوا الشكل ديالهم، هانتوما غزالين كيحمقوا، زوينين، انا ما كرهتهمش. هانتوما كما كتشوفوا هذه هي الكبيرة، هانتوما الكبيرة 20 سنتيم. هانتوما البنات راه بي معامره، ما لقيتش كيفاش نصور، ولكن انا كنحاول كيفاش نصور معاكم. راه بي معامره بالناس. هذا الحجم الثاني هانتوما، المهم راه كاين خمسة ديال الاحجام جاو في اللون ال gris. هانتوما غزالين تبارك الله ما شاء الله. هانتوما البنات، المهم راه بي معامره وكاينه سلعه كثيرة كما كتشوفوا. كاينين شي حوايج بلا ما نجبدهم معاكم لانهم باينين. هانتوما كاينه هاد الشويه هادي، هانتوما ديال الكرانيت 1500 واط. هانتوما المهم راه كاينه هادي وكاينه هادي حتى هي. هانتوما inox هادي 2250 واط. هانتوما كما كتشوفوا كتجي على هاد الشكل. هانتوما وكاينه هادي البنات، هانتوما هادي 1200 واط. المهم هادشي راه كلشي ديال تركيا كما كتشوفوا. هانتوما يلا بقاو معايا، كاين بزاف الحوايج زوينين في هذا الفيديو. كاينين الطابيات البنات، بالنسبة للطابيات زوينين، كاين فيهم الباج وكاين فيهم ال gris. واخا انا غنطلقك اصبر. عفوا البنات، كاين هذا اللون بحال الباج بحال ال marron. هانتوما معروف هذا الشكل هذا اللي كتكون مكتوبة فيه kitchen. وكاين ما عرفتش هذا واش gris ولا كحل في الصراحة البنات، ما بغاش يحلوا ال sachet ديالو. راه جايبين ال gris والكحل نتوما كما كتشوفوا. المهم راه سلعه كثيرة البنات كما كتشوفوا. هانتوما فايته مشاركة معكم هاد الطابيات. المهم تنخرج برا وغنشارك معكم في الكاتالوج محلولين كما كتشوفوا. وكاينين هاد المقالي هادو اللي كيجيو plat، يعني ما كتكونش فيهم هاد الحاشية اللي في الجناب، ما كتكونش. وتقالينا البنات هاد المقالي راه ديال الكرانيت. ها نتوما كما كتشوفوا. بالنسبة للحجم ديالها من 34 سنتيم وثقيله ثقيلة البنات. هانتوما غزالين، والسلعه راها كثيرة البنات، راها كثيرة السلعة، جايبين السلعة كثيرة هذا الاسبوع كما كتشوفوا ثقيلة. بقاو معايا البنات، راه كاينه السلعة كثيرة. المهم انا كنحاول ما نشدش معايا الناس، كاينه السلعة كثيرة البنات. هانتوما كما كتشوفوا المهم بقاو معايا، غنشارك معكم كلشي هاد العروض ديال اليوم. ولا جا الفيديو طويل راه غنحاول نقسمو على جوج. المهم يلا بقاو معايا البنات. المهم كما كتشوفوا البنات غنشارك معكم هاد البرمة. كيجيبوها في دائما غزاله inox وثقيله، هانتوما كما كتشوفوا. وبالنسبة للعبار ديالها كتهز 8 لتر، فيها 24 سنتيم. كما كتشوفوا هانتوما دائما كلشي السلعة ديال تركيا و la marque Chef. هادو دائما كيجيبوهم في بيوم كياخذوهم الناس زوينين. يلا بقاو معايا غنفتح معاكم. ها هي وحده محلولة، ها انتم البنات كتجي غزاله تبارك الله ما شاء الله، وال inox ديالها زوين كيشعل. ها انتم كما كتشوفوا المهم فيها ثلاثة بياسات، البرمة الكسكاس والغطا. ها انتم كما كتشوفوا الغطا ديالها. ها انتم كما كتشوفوا غزاله تبارك الله ما شاء الله. هانتوما ثقيلة، هانتوما كما قلت لكم نهزها. هانتوما شوفوا دوزي اختي غزاله البنات وثقيله. هانتوما كما كتشوفوا كاينه البنات هاد الشوايه الكهربائية. المهم هادي راه منها شوايه منها بانيني كما كتشوفوا. هانتوما 2000 واط. هانتوما ديال الكرانيت. المهم كتجي في هاد الشكل البنات. هانتوما المهم كاينين بزاف الحوايج زوينين، يلا بقاو معايا. كاينين هاد البلاطوات كما كتشوفوا. هانتوما هاد البلاطوات المهم مصنوعين من مادة البامبو. كما كتشوفوا فيهم جوج ديال الاحجام، واحد فيه 38 سنتيم على 26 سنتيم، وواحد فيه 44 سنتيم على 30 سنتيم. كما كتشوفوا كيجيو زوينين. هانتوما كما كتشوفوا كاينين شوية البنات inox. هانتوما كما كتشوفوا. المهم راه السلعة كاينه كثيرة كما كتشوفوا. هاد القراعي شحال جاو؟ هانتوما وحده واقيلا ب6 دراهم هاد الصغيرة، هادوك يمكن ب10 دراهم، 180 180 9 دراهم. الشوايات اللي ما فيهم. هانتوما البنات جبت لكم ثلاثة كيجيو في هذا الشكل هذا كما كتشوفوا انيقين. هانتوما المهم راه السلعة كاملة كثيرة. بالنسبة للفريكو اللي ما بقاش، من طبيعة الحال. بالنسبة la machine à laver و la vaisselle وبالنسبة للفريغو، اللي بغاهم راه ما كيجيوش فيهم بزاف. اللي بغاهم يجي لهم بكري راه غيلقاهم، اللي جا معطل ما غيلقاهمش. اما بالنسبة للماعن، كما كتشوفوا راه كلشي كثير، تبارك الله ما شاء الله. ها انتم، كلشي كثير تبارك الله، السلعة كثيره. ما كنبغيش نشد معايا ال client. يلا بقاو معايا. كاينه البنات هاد الطبيصلات كما كتشوفوا، فيهم ثلاثة ديال الاحجام، فيهم الكبير وال moyen والصغير. هادو راه كنت فايته مشاركة معاكم. المهم جابوه بهذا الاسبوع بال promotion كما كتشوفوا. هذا الحجم الصغير هذا. هما راه فيهم ثلاثة ديال الاحجام كما كتشوفوا. هذا هو الصغير فيهم، هانتوما كما كتشوفوا. هذا بشحال؟ هذا 90 ياك؟ هذا شوف، هذا بشحال؟ هذا 400، 400 الحاجة. كاينين البنات هاد القريعات، هادو راه زوينين كما كتشوفوا. المهم بالنسبة لهاد القريعات راه كيديروا 6 دراهم، زوينين. واللي عجبني فيهم انهم الا بغيتي تحطي وحده على وحده ممكن تحطي وحده على وحده. هانتوما فيهم هاد الحاشية هادي كتحبس، كتثبت القرعة ما كطيحش. هانتوما كيجيو غزالين، هانتوما كما كتشوفوا. بغيتي تسد فيهم في المجار او في البلاكار كيجيو زوينين البنات. هانتوما كيجيو على هذا الشكل غزالين، كتحطيهم كيتبتوا. هانتوما كيما البنات هادو راه القراعي الصغار، وبالنسبة للكبار هما هادو. هانتوما كيديروا 9 دراهم. هانتوما شوفوا الفرق باش تعرفوا الفرق بين هادو وهادو. هانتوما هادو راه كبار غزالين كما كتشوفوا، حتى هما كيتحطوا بنفس الطريقة. الا بغيتي ديري وحده فوق وحده كتجي وحده فوق وحده، حيت فيهم هاد الحاشية هادي في الغلاقه، كتخلي القرعة اللي فوق منها تثبت. هانتوما كما كتشوفوا كاين البنات هاد les moules هادو كما كتشوفوا، واحد كبير وواحد صغير، ثقالين البنات. هانتوما بديت كاع نهزو، ثقالين. المهم هادو راه معروفين ديال الفران، جاو على هاد الشكل زوينين هانتوما وثقالين. المهم بالنسبة للسلعة راه كاينه السلعة راه كثيرة تبارك الله ما شاء الله. هانتوما البنات كاين هاد ال hachoir كما كتشوفوا inox. المهم بالنسبة للسلعة راها كثيرة البنات كما كنقول لكم. هانتوما كما كتشوفوا، هانتوما بغيت نخلي لكم واحد، ولكن راه الا حليت البياسه كنرجعها كنتمحن فيها. هانتوما كما كتشوفوا كاين السلوفان وكاين البياسه اللي كترجع ليا بزاف. هانتوما يعني بلا ما نبقى نحل كلشي بياس راه كلشي باين. هانتوما كما كتشوفوا ها هي الاسم ديال ال hachoir، la marque ديال ال hachoir. هانتوما كما كتشوفوا inox وكتهز 2 لتر كما كتشوفوا. هانتوما يلا بقاو معايا. كاينه البنات هاد المطحنه ديال العطريه، بزاف الناس كيقولها الكوكوط. هانتوما كما كتشوفوا، كطحن 150 غرام ديال العطريه اللي كتهز. هذه راه كيشكروها الناس زوينة. هانتوما كما كتشوفوا 1200 واط inox، la marque Dutchmann. هانتوما كما كتشوفوا يلا بقاو معايا. كاين البنات المقراج هانتوما كما كتشوفوا، ديال inox، كيهز 2.5 لتر، 2.5 لتر. هانتوما. كما كتشوفوا. بالنسبة للمقراج خفيف ما ثقيلش، هانتوما كما كتشوفوا. ولكن زوين. شحال المجموع؟ ولا كان خفيف راه دغيا كيسخن الماء، الا كان ثقيل على شحال عاد كيسخن فيه الماء. يلا بقاو معايا. بالنسبة لهاد البانيوات كما كتشوفوا راه كيجيبوا فيهم ثلاثة ديال الاحجام، ها نتوما كيجيو على هاد الشكل، كيجيو transparents، ها نتوما كاين هاد الحجم هذا، كاين هاد الحجم هذا، كاين هذا، وكاين هاد الكبير. هانتوما كما كتشوفوا البلاستيك ديالو زوين. زوينين انيقين، هم كيجيو فيهم ثلاثة ديال الاحجام. تاخدي اللي بغيتي، بغيتي تاخديها بياسه تاخديها، بغيتي تاخدي جوج، بغيتي تاخديهم ثلاثة تاخديهم ثلاثة. هانتوما كيجيو انيقين وزوينين. بالنسبة لي مولا البنات راه كاينين هادو وكاينين حتى هادو كما كتشوفوا. كاين واحد طويل على شكل مستطيل، وكاين معاه واحد داير. ها انتم بغيت نجبدهم لك راه ثقالين، بغات كاع تجبد لي الكرتون ثقيلة. كاين هاد les moules هادو ديال الكيكه، ها انتم كيجي واحد مربع وواحد داير وواحد على شكل قلب، ثلاثة البياسات هانتوما. وبالنسبة لهاد les moules ديال بيم راه ما كيصديو ما والو، هانتوما انا غنفتحو معاكم البنات. هانتوما البنات كيجيو على هاد الشكل، هانتوما القليب هو الصغير فيهم، هانتوما كما كتشوفوا زوينين. كاين القليب، كاين الدائرة، وكاين المربع، هانتوما كما كتشوفوا. الا وصلتي يا اختي الحبيبة لهنا ما تنسينيش من j'aime كتخلي الفيديو يتشاف فضلا وليس امرا. بالنسبة للبنات لهاد الكويسات وزينين تبارك الله ما شاء الله، ماشي اول مرة كيجيبوهم. هانتوما جابوهم شحال مرة زوينين، كيجيو اليوم يقلبوا عليهم الناس ملي كيلقاوهم صغيورين كيحطوهم. ها انتم البواطه ديالهم البنات، البواطه ديالهم راه صغيرة. ولكن راهم زوينين. ها انتم راه التصوير ما عاطيهمش الحق ديالهم. كلشي كيشكرها، كلشي ماشي زعما انا، كلشي كيشكرها. جاو في اللوينات، كاين الخضر، شوفي كلشي كيشكرها، كاين الصفر، كاين هاد اللون الزريرق، وكديرها مخنفر، كاين هاد اللون l'orange، مخنفر كدير كلشي. انا عمرني ما جربت فيها مخنفر. هذا احمر بحال ال rose، وكاين الموف. هانتوما كما كتشوفوا. بالنسبة للبنات لهاد les boîtes هانتوما سامر فيهم كمية كبيرة، كيبانوا قد قد، ولكن راه ماشي قد قد، راه بزاف الناس ما عرفوش البال. راه كاينه اللي عالية وكاينه اللي ما عالياش. هانتوما هنا غتلاحظوا الفرق، هانتوما كما كتشوفوا هانتوما هما قد قد في الطول، ولكن كاينه اللي عالية وكاينه اللي ما عالياش. هانتوما هادو اللي عاليين وهادو اللي رقاق. كاين البنات هاد السكيرات هادو، كاينه هادي فيها جوج في واحد، هانتوما كما كتشوفوا. 2 في 1. هادو جوج سوبيرات، سوبيره وحده، يعني بحال هكا جوج طبقات كتجيو على هاد الشكل. المهم راه كاينه في اللوينات، كاينه في واحد الخضيضر، وكاينه في ال gris، وكاينه في هاد ال rose. وكاينين البنات هاد السوبيرات هادو اللي فيهم 4 في 1. الحمد لله 3. هانتوما كما كتشوفوا كتجي السوبيره فيها 4 ديال الطبقات هادو كاينين دابا على هاد الشكل. وهاد جافي زوين حتى هو اللي كنتي سامعه. هانتوما كتجي فيها 4 طبقات، وتا هي بحال الاخرى فيها الخضر وال gris وال rose. المهم راه باقا فيهم كمية كبيرة كما كتشوفوا.